يلا سالا الماتش ديال المنتخب، خرجنا مفقوسين الصراحة ديال بصح، خرجنا مفقوسين. داكشي اللي كنا عوالين عليه ماشي هو هذاك. المدرب من البداية مدخل لاعب معطوب وشحال هادي ما لعب، كون دخل عطية الله بلاصتو كان حسن. اللعابه لاعبين ما كتعرف ما كتفهمش كيفاش لاعبين، ما كيتيروا كره، تيريه وحده ما كايناش في الماتش اصاحبي. وبغينا عاد تيريه وحده في الماتش ما كايناش، وعاد تيريه وحده ال poteau ما كايناش. واش خايفين من ال tirage؟ ما فهمتش مناش خايفين. تيريه وحده ما كايناش، اللي غيحط لك كره يسونطري لك كره باش تماركيها ما كايناش، اللي غيماركي لك اصلا ما كاينش. يعني مهاجم، حنا عندنا مشكل كبير في المهاجم، مهاجم صريح ما كاينش، ما كاينش. انا مواطن عادي وما كنفهمش كره بزاف، ولكن داكشي اللي شفت ما كاينش عندك مهاجم اللي غيماركي لك كره. داك التسعود اللي غتعطيه كره ويخشى لك ما كاينش، غائب نهائيا. ديما كل عام نفس المشكل، كيماركي لك اما الدفاع اما الوسط. هادو جوج لعاب اللي غيماركيو لك، الدفاع ولا الوسط، ولا بيت بالتساطيح وكيتخشاو وصافي. اما باش شي لاعب صريح تعطيه كره وغيماركي لك كما دار جنوب افريقيا ضدنا، ما كاينش اصاحبي، ما كاينش. العصب ديال بصح. عاد باش تزيد على داك التغييرات ديال والو، مدخل اللاعب اللي من الاصابة ومدخلو، يلا راجع من الاصابة ومدخلو، ما كانش كيلعب حتى شحال هادي، يلا ما كانش كيلعب زعما شحال هادي، وما دار والو في الماتش، خرج عليهم في الماتش. طيت العصاب ديال بصح بالله. كنت ما شحال غوتني، وبيلانتي عاوتاني بيلانتي، صافي انت كتقول راه رجع الامل غيتماركا. حكيمي معروف عليه كيزقل بيلانتيات وعاطينو ليه، لا لا عاطينو ليه زعما ما فهمتش علاش. ما منتخب ما الصراحة. شوف كره القدم في المغرب خصهم يحيدوها، بالنسبة للمنتخب يحيدوها. لعب مع منتخب ديال سان داونز، سان داونز كتعطيها الوداد قتله، كتعطيها الرجاء قتله. سان داونز اصاحبي كتشد الاهلي كتعطيها قتله. سان داونز لعب مع منتخب ديال سان داونز جايب لاعبين، جايب لاعبين زعما محترفين، زعما عالميين محترفين كيلعبوا في احسن الدوريات، وكيوحلوا لك مع منتخب ديال ماميلودي سان داونز، كيوحلوا لك مع فرقه مش حتى منتخب، ما عندهمش شي لعابه عالميين كيلعبوا برا من غير واحد اللاعب. وعندك بيرسي تاو ديال اللي كيلعب في مصر. يعني هادو هاد جوج اللي عندهم، وحلتي معاهم ما قدرتيش تماركي، يعني ما عندكش اللي ماركي لك، وغادي بلعابه مصابين بحال بوفال غادي بيه مصاب، ها هو وصلتي عليه في الماتش المهم ما لقيتيش، يلا هو حكيم زياش تصاب، هو باش تعوض بيه ما لقيتيش، يلا ما كاينش اجنحة ميتين، اللي غيماركي لك ما كاينش، اللي غيتيري لك كره، وال tirage ديال الكره باش يتيروا ال poteau zéro تيريه، ما كاينش واحد اللي زعما تيرا كره على ال poteau واخا عاد شي طايره، والو ما كاينش. حصول ما بعدا ما بقيتش نتبع هاد الكره هادي، هاد المنتخب ما بقيتش نتبعو، سواء هاد العام سواء العام الجاي، ما بقيتش ندير فيه راسي. داك المنتخب ديال حنا الرابع عالميا، حنا راه صدقات، وحيت اللاعب كيلعبوا لعبوا مع منتخبات اوروبية كيلعبوا كره حضارية، هنا راه الافارقة كيلعبوا الند الند، كيلعبوا الشراسه، كيلعبوا القوة البدنية، كيلعبوا الروح الوطنية، كيموت معاك في ال terrain، ماشي كتراوغو وغتفوتو وغيخليك، لا غتراوغو غيهرسك وغيزيد صافي، ياخذ حمراء ما عندوش مشكل ما تدوزوش. يعني دوك اللعابه ديال الفرماج وديال كدا وهادي ما كيخدمش معاهم، هما ما خدامش معاهم نهائيا. المهم كما قلت لكم هذا اخر مرة غادي نتابع هاد الزمر ديال هاد المنتخب وغادي نتفرج فيه. شجعنا من قلبنا، غوتنا، ما خلينا ما درنا، نعاودوا راسهم لا هما لا كورتو. تهلاو.